بونجور عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل في تدخين جديد معايا. اليوم باش نشوفوا كيفاش باش نعمل تكست باش يكون لاغيغ بلون تاعو ايماج، و او ميم طون باش نعملو شوية ايفي، باش نعملو اونتخي هكايا، باش نعملو شوية لوميير، و باش نتحكمو اوسي في لي كولور. دونك اول حاجة باش نعملها، باش نمشي كالعادة باش نعمل فيشي، نعمل انوفو فيشي كالعادة، فيشي نوفو، دونك باش ناخذ النوم تاعي هوني في النوفو فيشي باش نسميها فوتو، فوتو تكست، باش ناخذ لارجور نتاع فوتو 2400 ولا تاع فوتو 1500، وكل عاده الريزوليسيون تاعها 150. ومن بعد نخدم باللي كولور ار جي بي، ديما نحطوها لي كولور ار جي بي هوني باش يخرجوا لي لي كولور. دونك لاغيير بلون تاعو باش ناخذ بلون، نقولوا اوكي directement في الفوكال باش تحل لنا انو فوكال كوني بوغ لاغيير بلون. نمشي اول حاجه باش نكتب، باش نعمل لي كرياسيون دو تكست. دونك directement باش نمشي ناخذ لو تي تكست وين في البار دوتي، ناخذ تكست نكتب ار لو مو ار انيشياليزاسيون دو تي دو تكست. Donc, oui, je n'accepte le mot art. Art, voilà. Oui, je chauffe les caractères et je n'installe pas le mot art. On dit, oui, une police d'écriture, oui, je m'excuse. Oui, freshman, qui m'a pas dit, c'est un police d'écriture déjà émité de charge, tout, mais c'est un cadre. تلقاوهم في الفيديو نتاع كومون شوازير كومون نانستال و تيليشارجي لي بوليس ديكريتور في فوتوشوب. دونك باش ناخذ هوني لي زيسباس اونتر لي لتر، هوني باغ اكزومبل ناخذو لي زيسباس مون 25 اقل باش يقربو بعضهم على الاخر، و مام طون تشيت ديريكت باش ناخذ شيفت الت directement pour capter l'écriture entière. Shift Alt c'est pour agrandir l'écriture entière. C'est bon, on est là. Je vais cliquer sur ma page de travail. Et voilà le mot art. Donc on a besoin de le mot art, Moni. نحب نحطها سنتري باراتور لاغيير بلون. دونك باش نعمل كونترول، نعمل سيليكسيوني لي دو كارت نتاعي ديريكتومون، نمشي هوني سيليكسيون اوتوماتيك، نحطها او ميليو باراتور ا لاغيير بلون. توا باش نمشي باش نجيب ليماج اللي باش نحطها اون اغيير بلون تاع ليكريتور دي ار. دونك نمشي فيشي اوفغيغ، فيشي اوفغيغ، نمشي للبيرو ناخذ ليماج لي اخترتها هوني باغ اكزومبل، هاذي ليماج لي هي، إي نكليك أوفغيغ هوني باش تتحلي في نوفو فيشي في الفوتوشوب، نمشي نحيلها دوفروياج نتاعها، و من بعد نهزها باش نحطها فوق التكست نتاعي. ديريكتومون كيما قاعدة نترا دوبل كليك عليها. تولي تخمي عن الوكال كما جا نتاع الحاجة نهزها الكل، نهزها بالشغل كيما كي نمشي ديرها الدموري في شي نتاعي نحطها لفوق. ديرها كيما كيما قاعدين نتراو هي قدام التكست، كيما قاعدين ديما اي هوني كيما قاعدين نتراو في الوكال، ديما اي الوكال في اللول هو اللي قدام اون اغيير بلون. نحطو نتيلي باغ اكزومبل تولي اون اغيير بلون، نهزو جيست بالشغل نحطها اون اغيير بلون تولي هي اخر اون بلون. مي يعني نحبها اون بروميي بلون، مي تكون في لاغيير بلون تاع لو فيتور. دونك شنو نعمل؟ كليك دو روات عليها
et créer un masse d'écrétage. Ok. C'est bon, on va mettre en arrière-plan par texte. On va faire l'image, par exemple, on va faire la vie en carré. Non, plan en carré. Ok. Ça va, je vais en faire. باش نمشي للليماج هذه نحب التكست نتاعي يولي اومبري ان بو معناها خارج ان بو 3D على لاغيير بلان تاعي دونك نمشي ديراكتومون كليك سور لارج كليكي سور التكست هذايا كليك دروات عليه اي اوبسيون دو فيزيون اوبسيون دو فيزيون هوني باش ناخذ اومبر بورتي اومبر بورتي بور كريي لومبر كيما قاعدين تراو زايد من لومبر نجم كالعادة نكبر له في الـ في الـ في الـ في الـ opacity نتاعو نحطها ديما 100% كيما قاعدة نتاعو ونختارو التيب دو فيزيون تاعي باغ اكزومبل فوندي فوندي اللي هي ان بو هكا كيما قاعدة نتاعو هوني ولات ان بو فلو في الـ باش ناخدها دي فاسون كولور بلو كلير. Donc, on y fait de façon mode normale. Zid n'a pas l'écriture. En même temps, on y fait contourer. On y fait en contour. L'image est bien faite. On y fait avec contour. Le contour, on fait le contour avec deux la taille interne ou deux. Parce que le contour vient sortir. Et OK. Donc, je n'ai pas l'option. باش نمشي نحب نجيب الفوتو ديال نفسها باش نحطها اون اغيير بلون مي باش نحطها اون اغيير بلون اي مام طون باش نحط لها يكون التونسيتي نتاع اللونيير نتاع لي كولور هي صغير دو تال سورت ما يبانش كاريما دونك شنو باش نعمل باش نمشي كالعادة نرجع للفوتو اللي جبتها هذيك باش نهزها كيما هي اونكور اون فوا للخدمة نتاعي نحطها في اللولي دونك حطيتها هوني ورا لا ريال بلون صديق في الكالك اللي ورا بالضبط لا ريال بلون دونك باش نكبرها نكبرها كالعادة شيف الت كالعادة شيف الت في مكان نكبر الفوتو نتاعي باغ اكزومبل هكايا نحطها شوية كبيرة بالصف هكا et entrée باش تاخد الطاي نتاعها هذاك الثاني باش تسيب شنو باش نعمل لها اني لاغيير بلون تاعي هذاك كيفاش نقص الاوباسيتي هوني نتاعو قد ما نقصت قد التصوير نتاعي ما عادش تظهر كريم اطول ياسر ياسر اطول الكولور سي جوست بور تخيي الكولور نتاع ال فوالا اونتخي ثم نحب نمشي نعمل ان بو دو ما ان ماسك شنو بوركوا الماسك هذايا بو فير باغ اكزومبل بالونس دو كولور في البوني نتاعي كي العادة نمشي هون للماسك نتاعي الماسك نتاعي نعمل باغ اكزومبل بالونس دي كولور لي بالونس دو كولور باغ اكزومبل سي نحط باغ اكزومبل على البلو نحط ان بو على الغوز هكا شوية دو كولور نتاعي يوليو هكا غوزي ان بو كيما تمشى ندخل فيهم شوية جون كيما قاعدين نتاعو entrée bon là où je l'ai obtenu je n'ai pas chiné copie contrôle j contrôle j de la réalité je n'ai pas chiné chiné mal je n'ai pas chiné mal décoché je n'ai pas chiné mal je n'ai pas chiné mal je n'ai pas chiné le type de palette وباش نعمل شوية إفي في الهكا في الأكوتي باش بين الإكريتور تبدا نعطيها زينة أخرى سا ديبون ديزاينر كل واحد كيفاش يعمل دونك شنو باش نعمل باش نعمل كليك هدايا لازم ما نخليش دي تيب تكست باش نرجعو بيكسيليزي لو تكست أونتخي بيكسيليزي لو تكست اللي قاعدين نتاعو في الآخ دونك شنو باش نمشي نعمل باش نمشي
agrandir un peu l'image un peu à jour. Ce mar miroir qui vient de la carte de côté. Voilà. Après, quand je n'ai pas fini, je n'ai pas fini mon outil de pinceau de l'ADA. Je n'ai pas un pinceau, par exemple. Les pinceaux aussi à télécharger, par exemple, comme les sites mines téléchargés les pinceaux de l'ADA. Je vais vous montrer, mais je ne sais pas si je vais faire. Et voilà, par exemple, j'ai gagné, je crois. Ah, je m'excuse, les unités sélectionnées. Ah, on l'a sélectionné, les têtes sont derrière. Mais ça veut faire que le couloir qui ferme. Et par exemple, je me suis mis, je me bats l'arrière-plan, on perd la suite. Donc, je n'ai l'outil au départ par exemple, ça, je m'en mets en noir. Je m'en mets en noir, entrée. Je m'en mets en couleur en noir. Voilà. Je vais observer la photo, mais je n'ai pas la possibilité de faire. مرحبا بكم ترى مجال الفالك متاعي نزيد نقص في الكاباسيتي متاع الفالك هذايا كيف فوالا نخي هاي كيما قاعدين ترى نجم اين من للخدمة دي شنو من بزنات نجم إني نتحكم في النيفو دي لونيير نتاعها إن نقص في اللونيير ينزل في اللونيير دونك نجم نقص شوية في النوار إن هكا ونكلاري أن بو ليسباس دو ترافاي نتاعي On ménage le max sur le blanc aussi. Et voilà. On a fini le quatrième par l'image et le coup. Inch'Allah, on va voir ma bâche à hajé. N'est-ce pas les propositions à faire comme le col. N'est-ce pas que les commentaires. N'est-ce pas que je donne des emails. T'as pas cliché pour les vidéos en taille. N'est-ce pas que je subscribe pour la chaîne YouTube. Et en même temps, que j'arrête de dire. Mais à chaque fois, comme un nouveau vidéo, c'est comme... Et à la prochaine. Bye bye.